بسم الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. البنات، هادو العروض اللي كانوا في بيم هاد السيمانة، وغادي نخلي لكم حتى العروض، غنشارك معكم العروض اللي غيكونوا ان شاء الله نهار الجمعة. صراحة عروض زوينة، المهم فيهم شي حويجات اللي هما تقدروا مثلا يعجبوكم هكا وباثمنه مناسبة. ايوا المهم كما كتشوفوا هادو هما العروض اللي كانوا هاد السيمانة هادي. كانت هاد la vaisselle هادي دايرة 2199 درهم هانتوما، وكاينه حتى هاد الطبيله هادي بجوج ديال الكراسة اللي دايرة 599، يعني 12000 ريال هانتوما، حتى الا جمعتوها ما كتشدش لكم البلاصة. وهاد الزليفات هادو كما كتشوفوا دايرين 50 درهم، صراحة زوينين وفيهم هاد الشكل هذا مدور. هاد ربعة هادو دابا ديروا فيهم مثلا الزيت، زيتون، فرماج، زوينين حتى هما. هادو دايرين 70 درهم، وكل وحده باللون ديالها. وهادو دايرين تقدروا نقول 50 درهم هاد اللعبة هادي، وصراحة كنت شفت فيهم دايرين لهم حتى وقيله في السوق ما عرفتش 80 درهم. وهذا هاد الصباغه هادي فيها 6 ديال الالوان هانتوما ب20 درهم. وهادي البنات هاد هكا تديروها في المجر ديالكم كما كتشوفوا نتوما، دايرين لكم الصورة باش تشوفوا، دايرة 119 درهم 2400. هادو ديال السوارت البنات داو فيهم الناس، هادو دايرين 15 درهم وفيهم اللوينات، وكانوا هاد اللوينات كاملين. وهانتوما كان هاد الشكل هذا ب 34 درهم، قولوا 35 درهم، يعني 700 ريال. وهنايا البنات هادو هما العروض اللي غادي تشوفوا دابا، هادو هما العروض اللي غيكونوا ان شاء الله نهار الجمعة، المهم الجمعة الجاية اللي غادي يكون في شهر 26. هانتوما راه دايرينها هكا الفوق. وهنايا البنات كما كتشوفوا هما هادو العروض. غادي نبدا معكم ب اول حاجة، هي هاد خزانه كما كتشوفوا كتبين عليها خزانه فيها طاجيرات 1 2 3 4، وفيها حتى لتحت، وكاينين على جوج جهات، كاين في اليمين وكاين في اليسار. وداك الوسط البنات كديروا فيه هكا الحوايج اللي غادي تعلقوا، يعني ديروا فيهم حتى العلاقات، وراه دايرين حتى العلاقات حتى هما غادي نشاركهم معكم. وهنايا هذا الصغير هذاك البنات داير 2000 وداير 4400. وهذا البنات هانتوما كما كتشوفوا راه فيه متر و60 وفيه 75 سنتيم على 46. هذا البنات داير 2400. هذا البنات تقدروا تعلقوا حوايجكم كما كتشوفوا في الصورة، كيبينوا لكم انه فيه طاجيره وحده الفوق كبيرة والتحت كامل كتعلقوا فيه الحوايج ديالكم هكا بالعلاقة. وصراحة زوين هذا، مثلا ما بغيتيش ديري ماريو هذا الترشق اللي كتحيديه. ايوا وهنايا البنات كما كتشوفوا هاد المكتبة هادي فيها البنات متر وسبعين ودايره 299 اللي هي 3000، 6000 ريال اللي هي 300 درهم. البنات هذه صراحة زوينة. المهم بالنسبة هكا لشي بلاصة مثلا ما عندك فيها حتى شي ديكور ولا هذا، تحطيها وديري فيها الديكورات ديالك. وقضية اللي هي زوينة ديال هكا تيعبروا لك شحال باش كتعرفي شحال من سنتيم فيها، واي حاجة اي article عندهم كيحطوا لك المقاس. وهنا البنات كاينه هاد اللعيبة هذه ديال الصبابط كما كتشوفوا، كديريها هكا في الدخلة ديال الباب. هنايا البنات كتبان ليا غالية شوية ولا ما نعرف الثمن ديالها هو هذاك ما نعرف. هنايا دايرة ليها 499 درهم اللي هو 500 درهم، 10000 ريال. فيها البنات متر و19 هانتوما كما كتشوفوا في الطول، وفيها 73 سنتيم على 26 سنتيم. المهم البنات الصراحة زوينة، ومن الفوق هكا كتحطي فيها شي ديكور، وفيها 3 ديال الطاجيرات. وهادو البنات كما كتشوفوا حتى هما هاد 3 هادو ديال التويشيات، كتحطوا فيهم مسائل ديالكم ولا الالعاب ولا المهم rangement صافي. ولكن زوينين. هنايا فيهم تقريبا 35 سنتيم على 35، وفيها 102 سنتيم هكا في الطول. صراحة زوينين، يعني راه كيجمعوا لكم بزاف ديال الحوايج. وهنايا هاد المكنسة aspirateur كما كتشوفوا، هنايا البنات دايرين فيها 1200 واط ودايره 349 درهم، اللي هي 7000 ريال، وفيها الحمر والزرق. والبنات هانتوما كما كتشوفوا راه فيهم دوك جوج ريوس، نتوما هذوك على حسب داك الثاني اللي محطوط على حسب هكا البلايص يمكن الصغيرة ولا بحال القنات ولا هذا. البنات عافاكم اللي جربات مثلا شي حاجة بحال هذا l'aspirateur او لا اي حاجة خليوها لينا في التعاليق. وهنا البنات كاين هاد بابيليز هادي اللي كتبوكلي الشعر. هادي البنات قلت ناخذها ان شاء الله هاد الجمعة الجاية نجربها نشوف ان شاء الله تصدق. داكشي باش البنات كنقول لكم شاركوا معايا الحويجات اللي خديتو وعجبوكم وحتى العكس. المهم البنات هذه دايرة 69 درهم، قولي 70 درهم. وهانتوما البنات هانتوما راه فيها شحال من واط، فيها 35 واط، وفيها هذاك اللون اللي فيه الاحمر وفيها كحلة كاملة. والبنات بالنسبة للسخونيه ديالها راه فيها 200 درجه. وبالنسبة لهادو البنات مجموعة اواني للزهور، هانتوما كما كتشوفوا هكا الديكور ديالهم صراحة زوين. فيهم 33 سنتيم على 24 على 57، ودايره 4400. وهاد البواطات هادو ديال الزاج كما كتشوفوا كل وحده والثمن ديالها وكل وحده والعبار ديالها. هانتوما من ايترو ونص. الاولى البنات دايرة 40 درهم، والوسطانيه دايرة 30 درهم، وهذيك الصغيرة دايرة 25 درهم. وهنايا كاينين هاد العلاقات هادو، العلاقات البنات ديال الخشب هما 6، والثمن ديالهم داير 50 درهم، 1000 ريال. وحتى بالنسبة اللي مشات باش تاخذ هادوك البلاكارات اللي كتشوفوا بحال هكاك ديال داك الثوب قاصح، تلقات العلاقات هانتوما دايرين لكم 6 ب50 درهم، زوينين. ايوا البنات هنايا وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم حتى هاد العروض هادو، والى فيديو قادم ان شاء الله.